السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في قناتكم وقناتي لي ديليس دو جور. اليوم ان شاء الله انا حنشارك معكم ما فاصون كيفاش نوجد ان بسكوي رولي ولا سويس رول. حنديروه كو شوكولا اي كراميل، حيجي بزاف بنين وخفيف ومام حيكون ناجح 100%. حنبارطاجي معكم كامل لي سوكري وكامل لي تكنيك كيفاش تحصلوا على ان بسكوي رولي ناجح. كاين بزاف ناس اللي يخافوا ولا يهيبوا من هاد لا ريسيت، انا نقول لكم تبعوني حتى لافان وخذوا بلي كونساي وان شاء الله تنجحوا فيه وينال اعجابكم. هكذا بلا ما نطول عليكم نروحوا كيف نشوفوا لا بريباراسيون اي لي زانغريديون تاع لو رولي تاعنا. بسم الله نشوفوا لا ريسيت تاعنا واش فيها كوم انغريديون. عندي هنايا 5 حبيبات ولاد الدجاج يكونوا تمبيراتور امبيونت يعني بدرجه حراره الغرفه. عندي هنايا 5 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر، استعملت سكر كريستاليزي. هنايا عندي 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع فارينه، اون كويير سوب مغرفه كبيره تاع ماكله تاع كاكاو. هنايا عندي 2 مغارف كبار تاع الزيت، رشه تاع لافاني، وهنايا عندي قرصه تاع الملح. كيما راكم تشوفوا معايا لي زانغريديون تاع اليوم قصتهم لكم كامل بالمغرفه هكا باش نسهل عليكم وكامل تقدروا تجربوا هاد لا ريسيت. الوغ هنايا نبداو لا بريباراسيون. في الريسيبيون ديالي عندي 5 حبيبات ولاد الدجاج. كيما قلت لكم سي تري امبورطون لي زو ديالكم ولا ولاد الدجاج تاعكم يكونوا دافيين، لازم يكونوا بدرجه حراره الغرفه. هذا لو بروميير سكري باش تنجح لكم لا جينواس ديالكم ولا ينجح لكم لو بسكوي تاعكم. بسم الله. هنايا نضيف عليه هادوك 5 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر، نزيدو رشه تاع لافاني، ونزيدو تانيك القرصه تاع الملح. لو دوزيام سكري تانيك باش تنجح لكم لا جينواز ديالكم لو بسكوي تاعكم، لازم لو ريسيبيون ديالكم يكون ناشف بيان، ما يكونش كامل اوميد وما يكونش تانيك مشمخ. دوكا نبداو نضربوا هاد لي زانغريديون ديالنا بلا بروميير فيتاس توجور حتى يتخلط لنا بيان ولاد الدجاج مع السكر. في هاد ليطاب لازم نضربوا بيان هاد لي دو زانغريديون ديالنا كيف حتى لاباري تاعنا تولي دو كولور بلونش وتانيك لو فوليوم تاعها يدوبلا. ياخذ منكم شويه وقت، الوغ راني حنضربو نطلع بيان هاد لي زو ديالي مع السكر ونرجع معاكم. هنايا بعد ما ضربت بيان الولاد الدجاج مع السكر ديالي، شوفوا النتيجه اللي تحصلت عليها. لا كولور تاعهم ولات بلونش وميم الفوليوم ديالهم دوبلا، راهم شغل اون موس، شغل الرغوه. هنايا نجي نضيف عليهم هذوك 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع الزيت. الزيت راه راح يخلي لنا لو بسكوي ديالنا ولا لا جينواز ديالنا خفيفه. وتوجور نزيد نخلطهم بالباتر. هنايا نبداو نضيفو في المواد الناشفه. اول حاجه عندي هذاك الكاكاو، لازم تصفوه ولا تغبلوه. فوالا توجور طلعوا يدكم هكذايا باش هاد المواد الناشفه ديالكم يكونوا مهويين والبسكوي تاعكم يجيكم خفيف. هنايا نبدا ندخل هاد الكاكاو في هاد لاباري ديالي تاع لو بسكوي. شوفوا لا فاصون اللي راني نخدم بها، ما رانيش نجري في يدي وما رانيش تاني نكسر في لاباري ديالي تاع الاولاد الدجاج والسكر، راني نخدم فيهم بلا عقل كيما راكم تشوفوا. هاد ليتاب تري امبورطونط باش البسكوي رولي ديالكم ولا باش لا جينواس تنجح لكم. روحوا معاها غير بالعقل من التحت للفوق حتى يتخبى كامل هاد الكاكاو. توجور مازالني مع الكاكاو باش يتخبى لي مليح. فوالا هنايا انا حبيت البسكوي ديالي كو شوكولا، نتوما تقدروا تستغناو على الكاكاو وتخلوا البسكوي ديالكم كو فاني. فوالا هنايا في هاد ليتاب راني رايحه نزيد نبدا نضيف لا فارين. توجور كيما قلت لكم نغربلوها. لا فارين ديالي راني رايحه نديرها على 2 دفعات اون دو فوا، ما ديروهاش على ضربه. توجور طلعوا الصفايه ديالكم وهو الفارينه تاعكم. فوالا توجور هنايا بلا ميم فاصون كيما دخلت الكاكاو نزيد ندخل لا فارين بنفس الطريقه من التحت للفوق. سافوا لاباري تاعكم باش ما تتكسرش. توجور هنايا نزيد الدفعه الثانيه تاع لا فارين. فوالا نصفيها ثاني كيما قلت لكم توجور تصفوها. فوالا ونخدمو تانيك بلا ميم فاصون من التحت للفوق، ندخلو كامل لا فارين غير بالعقل. فوالا غير هكذايا. نشفى انايا هاد ليتاب ماما اللي علمتها لي، ربي يحفظها ان شاء الله. نشفى كي اليوم انايا كنت نتقلق ما كانش عندي لا باسيونس. بون كنت صغيره بيان سور، ما كانش عندي لا باسيونس نقعد ندخل غير هكذا في الفارينه غير بالعقل. كنت نتقلق ونخدمها كاريمون وهي كانت تقول لي نون بالعقل سعفي البسكوي تاعك باش ينجح لك. فريمون نحييك ماما منا، نقول لك نحبك بزاف وربي يحفظك على الشيء كامل اللي علمتيه لي. بارك الله فيك، ربي يجعلك ان شاء الله سيده من سيدات الجنه.
ربي يحفظ لكم كامل لي مامون تاعكم واللي توفاو ان شاء الله ربي يجعلهم كامل من اهل الجنه. فريمون ولا غير شرف ليا، علمت لي كلش ما بخلت عليا بحتى حاجه. هنايا كيما راكم تشوفوا جبت لو بلاطو ديالي اللي روح للفوغ، المقاس ديالو 40 على 30 سنتيمتر. غلفتو هنايا بالبابي كويسون. في هاد لا ريسيت لازم يكون عندكم بابي كويسون، حاجه ضروريه باش لي بيسكوي غولي ديالكم ما يلصقلكمش. فوالا هنايا راني نفرغ في لاباري تاع لا جينواز ولا تاع لو بيسكوي. فوالا حطوها كامل. فوالا بعد ما حبطتو كامل وحطيتو في البلاطو ديالي، هنايا راني نمشي فيه غير بالعقل توجور. هنايا لازم تكون عندكم اون سباتول ولا اون ماريز ولا باش تخدموا كيما نقولوا بلا ما تتعبوا. فوالا باش تخدموا بيان وتتحصلوا على نتيجه مليحه. نمشيه كامل ونسيي نديرو متساوي كامل، نديروه لو ميم نيفو، نحطو كامل لي كوتي. فوالا هنايا بعد ما ستفت وسقمت كامل لاباري تاع البسكوي ديالي في لو بلاطو، راني مشعله الفوغ تاعي على لافونس على 160 دوغري 160 درجه. لا دوغي تاع لا كويسون تاعو تشد لي من 10 دقائق حتى ل 12 دقيقه، سا ديبون كل وحده على حساب السخانه تاع الفوغ ديالها. كيفاش تعرفوا لو بسكوي غولي ديالكم ولا لو بسكوي كيفاش طاب؟ كي تشوفوا هاد لي باروا ديالو ولا هاد لي كوتي حمار وخداو هذيك لا كولور دوغي، تما تيك تشعلوا له شويه الفوقانيه وشعلوها ابان، شعلوها كيما نقولوا تري فابل جوست باش ينشف لكم الفوق وياخذ هذيك التحميره كيما نقولوا ابان برك، ما تخلوش النار تخطفها لكم. فوالا ما تخلوش لو بيسكوي غولي ديالكم حتى ينشف بزاف في الفوق، سينو راح ييبس لكم ابري ما نقدروش نروليوه. نشوفوا هنا لي زانغريديون تاع لا كريم اللي نفوريو بها لو بيسكوي غولي ديالنا. هنايا عندي 140 غرام 140 غرام تاع لا كريم فريش، تكون 30% دو ماتيير غراس، 30% من المواد الدسمه. هنايا عندي 110 غرامات تاع بودر تاع الشونتيي. عندي هنايا 2 مغارف كبار تاع ماكله تاع السكر غلاس. وهنايا عندي 2 بواط تاع فروماج ريجيم. ونحتاجو هنايا اون كويير سوب مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لا باط تارتيني تاع الشوكولا. الوغ هنايا نبداو لا بريباراسيون تاع لا كريم تاع الفوراج. اول حاجه في الريسيبيون ندير هذيك 140 غرام تاع لا كريم فريش. بالنسبه لا كريم تاع الفوراج كل واحد يستعمل لا كريم اللي يحبها ولا اللي يحبوها افراد الاسره ديالو. دي فوا انا ندير شونتيي برك، دي فوا ندير هاد لا كريم اللي راني نخدمها معكم، دي فوا ندير معجون، سا ديبون كل خطره واش ندير. ان شاء الله في لي فيديو الجايين ولي ريسيت الجايين نشارك بزاف معكم لي تيب دو كريم دو فوراج. هنايا نزيد 110 غرامات تاع لا بودر تاع الشونتيي، نضيفو كاع لي زانغريديون كيف. هنايا نزيدو هادوك لي بواط تاع فروماج ريجيم. فروماج ريجيم حيعطي لا كريم تاعنا اون سوبلاس، يعطيها خفه وبنه تانيك. نزيد لا دوزيام بواط ونزيدو تانيك السكر غلاس. بيان سور انايا غربلتو باش ما يجونيش هذوك لي غلومو، باش لا كريم تاعنا تجينا صافيه. وبيان سور كيما قلت لكم لو غولي تاعنا اللي حنديروه اليوم بدوق الشوكولا. الوغ نديرو هنايا مغرفه كبيره تاع ماكله تاع لا باط تارتيني تاع الشوكولا تاع الطالع. فوالا ميم الا حبيتو تضيفو دي زارون تقدروا تضيفو، اللي حبت دير ميم كاكاو الا ما عندهاش هاد الشوكولا تقدر دير. كما قلت لكم لا كريم تاع الفوراج نتوما اللي تتحكموا فيها. هنايا نضربو كلش بالباتر، روحوا غير بالعقل باسكو كيما شفتوا معايا السكر غلاس ولا بودر تاع الشونتيي حطلع لنا لا بوسيير. هنايا عندي كلكو نوازيت. فوالا هادشي اختياري، راني نوريكم كيفاش راني نكرازي فيهم. تحبوا تكرازيوهم بالمهراز ولا من بالروبو، سينو بهاد لا فاصون غير هكذا بالموس يتكرازيو معاكم فاسيلمون. انا حنديكوري بهم البسكوي غولي ديالي من الداخل. فوالا نتوما لا ما كانش عندكم سي با اوبليجي ديرو. وتنعطيكم هاد ليدي، هاد لا سامبل ليدي كيفاش تكرازيو لي كونكاسي تاعكم. فوالا بيان سور نحو لهم القشره. ولي نوازيت انايا ديالي هنايا راهم محمصين. هاوليك هنايا لو بسكوي غولي ديالي بعد ما طاب بداو ينجبدو من الفوق. نوريكم كيفاش نبداو نحولو البابي ديالو. نبداو غير هكذايا من لي كوتي، غير بالعقل لازم تسرفوه. فوالا حطو بيان لي كوتي باش هذا كيجينا ساهل. فوالا نزيدو نحطوهم منا هكذا، ديجا منا راهم ساهلين نحاولنا فاسيلمون. نزيدو نحطو من هاد الجهه. هنايا قطعت ولا جبت
ان اوتر بابي كويسون يكون لا ميم ديمونسيون كيما الاول. فوالا نفرشوه على لي بيسكوي غولي ديالنا. تقدروا تفرشوه هكذا ديريكتومون ولا ديروا هذيك لا تكنيك تاع لي تسوبودريو عليه سوكر غلاس باش تتفاداو انه هذا البابي يلصق. انا هذا البابي ماش يلصق لي كيما راكم تشوفوا. فوالا باسكو البيسكوي غولي ديالي طاب بيان نشفتو مليح. نشدو منا ومنا ايوا نقلبو. فوالا وهنايا نبدا نحيلو بلا عقل برك لو بابي كويسون تحتاني اللي طاب عليه. فوالا خذوا كامل وقتكم نحولو سوانيوزمون غير بالعقل صافوه باش تحصلوا على نتيجه مليحه. كما قلت لكم توجور نبداو من لي كوتي. فوالا ونبداو نحوه غير بالعقل. ما تجبدوش ساك سينو يقطع لكم البيسكوي غولي ديالكم. هاد الورقه تاع لا جينواز تجي بزاف رقيقه وتجي خفيفه تانيك الوغ لازم نحضروها. راحوا غير هكذا حتى نحوه كامل. تحبوا ما نديروا ديك لا تكنيك تاع تقسموا هنايا في الوسط الا خفتو يلصق لكم تقطعوا البابي تاعكم وتكملوا لا سويت. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا معايا بعد ما نحيت له داك البابي ديالو هنايا راني بديت نعطي له لا فورم وهو دافي نبداو نروليوه غير بشويه غير بالعقل. هانو روحكم توجور بلو بابي كويسون. لازم تبداو تروليوه قبل ما يبرد لكم كومبليتمون سينو مش حياخد لا فورم. فوالا غير بالعقل هكذا. نعاودو نجيبو منا هذا باش تبان لكم بيان. نعاود نحطو في البابي كويسون. فوالا ونعاود نروليه بالبابي ديالو. فوالا نزيرو بيان ونخليه يحكم لا فورم ديالو. هنا كيما راكم تشوفوا معايا جبت ان طورشون بروبر ونزيد نروليه في طرشونه هكذا باش نضمن بلي الريح ما يقيسوش كامل باسكو لو كان يقيسوا الريح راه رايح يلبس. وهنايا في هاد لي كوتي لا رو ماركيتو كان يبان. فوالا نروليوه بيان في الطرشونه نغلقوا له كامل لي كوتي ديالو باش ما يقيسوهناش الريح. فوالا هنايا بعد ما خليت البيسكوي غولي ديالي خدا لا فورم ديالو وبرد مليح هنايا راني رايحه نبدا نشربو. هنايا خدمت شربات درت نص كاس تاع السكر مع كاس تاع الماء. فوالا نبداو نشربوه غير حاجه خفيفه ما نعمروش بزاف بهاد لو سيرو. وهنايا لكم الاختيار اللي حبت تشرب البيسكوي تاعها تشرب اللي حبت تخليه هكذاك ما كان حتى اشكال. انا جوست حاجه خفيفه برك ماشي بزاف. لو كان تعمروه بالسيرو راح يتقطع لكم حاجه باينه هذه جوست هكذا برك حاجه خفيفه برك. فوالا غير بالبانسو. هنايا راني رايحه نبدا نديرلو في الفوغاج. راني رايحه نديرلو اول حاجه طبقه تاع الكراميل وبعدين نديرلو لا كريم اللي خدمناها كيف من قبل. الكراميل هذه اللي راني مستعملاتو كراميل توفيا خدمتو انا في الدار. كنت شاركت معكم ديجا لا فيديو. فوالا اللي راهي انتريسي نخلي لها في صندوق الوصف فوالا لا ريسيت ولا لو ليان تاع الوصفه. فوالا خدمتو معكم في الديبي تاع لاشين ديالي فريمون يجي ما شاء الله بزاف ناجح. ريحتو كامل كراميل وبنين. مالفا ندير هكذايا باللارا ونخليها توجور في الفريجيدير كي نحب نخدم بها نخدم يبقى معايا مده طويله وهو محافظ على لو غو ديالو ما يصرالو والو. هنا برك ذوبتو شويه في الميكرووند باسكو كان في الفريجيدير سما كان جامد شويه. فوالا هنايا كيما راكم تشوفوا معايا راني نمشي في هذاك الكراميل غير بالعقل بلا سباتول هكذا صافوه. وتوجور روحو في لو ميم سونس بديتو تخدموا هكذا في هذا الاتجاه كملوا توجور في هذا الاتجاه ما تعاودوش تقلبوا لا سباتول تاعكم وتروحوا لو سونس الاخر سينو البيسكوي ديالكم يبدا يتقشر ويتقطع لكم. فوالا هنايا جبت هذيك لا كريم اللي خدمناها كيف من قبل وراني بديت نحطها على البيسكوي غولي تاعي. فوالا بيان سور ما ديروش كونتيتي كبيره ما تعمروش بزاف البيسكوي ديالكم سينو ابري كي نرولي واحد تخرج لنا كامل هذيك لا كريم ويتحلحل لنا. فوالا الشكل ديالو يفسد. نديرو بكميات قلال ونمشوها. فوالا توجور مازالني نخدم بلا سباتول نمشي كامل هاد لا كريم حتى نغلف كامل هاد الطبقه تاع البيسكوي ديالي. فوالا هنايا توجور مازالني نمشي في لا كريم ديالي. قيسوا كامل البيسكوي تاعكم ولا هاد لافاي تاع لا جينواز باش ما يجيكمش ناشف.
فوالا هنايا عندي هادوك لي نوازيت اللي قسمتهم معاكم من قبل، نديرو هكذايا شويه من الداخل، حاجه فاكولتاتيف اختياريه. نتوما تقدروا ديروا نيمبورط كال مكسرات عندكم، تقدروا لوز، نواه كاجو، كاوكاو، اي حاجه. اللي ما عندهاش بطبيعه الحال ما دير، ما تكلف روحها. انا كي راهم متواجدين معايا في الدار كنت نستعملهم في لو بيسكوي. فوالا ندردروا عليه كامل. وهنايا في هاد ليطاب راني رايحه نعاود نرولي البيسكوي ديالي غير بالعقل. فوالا دورت وانايا درتو اوبليك باش تبان لكم بيان في الكاميرا. فوالا توجور غير بالعقل نسالفوه، ما تكونوش غابيد، روحو غير بالعقل. اون ميم طون اكو دورو اون ميم طون زيرو باش تحصلوا على نتيجه مليحه. فوالا سي بور سا هنايا قلت لكم ما تعمروش بلا كريم، سينو يتغنجق لكم كامل، تخرج كامل من لي كوتي، ابري لو بيسكوي رولي تاعكم راح يكون غاتي. فوالا نعاود ندنيه هكذا. كما راكم تشوفوا معايا راني نخدم غير بالعقل باش نتحصل على نتيجه مليحه. كيما شفتوا معايا هنايا لي زيتاب كامل، بعد ما درنا له لا كريم وزدت خليته روبوزا بيان في هذاك لو بابي كويسون. هنايا راني رايحه ندير له لا كريم اللي بقات لي، اللي خدمناها من قبل وبقات لي، نديرها له من الفوق. فوالا باش نغلفوه كامل. انا شاركت معكم هاد لا ريسيت سبيسيالمون، كاين متتبعات معنا ولا كلكو زابوني اللي طلبوني فيه، بعثوا لي بزاف لي ميساج في البريفي، قالوا لي شاركي معنا بيسكوي رولي ولا سويس رول. فوالا الوغ حبيت نلبي لهم الطلبات تاعهم ونلبي لهم الرغبه ديالهم كصاحبه قناه، واش يطلبوا مني المتتبعات ديالي نشارك معاهم وصفاتي الخاصه. انا الغرض ديالي سي كو نعلمه لهم ونلبي لهم الطلب تاعهم كما قلت لكم. سينون جو سوي كونتر الاحتفالات و جو سوي كونتر عفايس واحد اخرين. فوالا هنا كما راكم تشوفوا راني ليسي فيه بيان، سوي نغلفوه كامل هكا. ان توكا ابري انا راح نزيدو له اون غاناش. دونك هذه غير لا بروميير ايتاب كيما نقولوا. هذا نشوف بيان. هنايا بعد ما غلفناه كامل بلا كريم لازم نستوه بيان، نحولو كامل هاد لي غاتور تاع لا سباتول، باسكو ابري كي نديرو له لا غاناش راهم رايحين يخرجوا لنا هاد لي غيور تاع لا سباتول كي خدمنا بها. الوغ نشارك معكم واحد لا تكنيك هكذايا باش تقدروا تليسيو بها لو بيسكوي تاعكم غولي ويجيكم ناجح. شوفوا هنايا واش عندي مورسو تاع بابي كويسون، قطعتوه هكذايا شغل شريط كيما نقولوا ان روبون، نحطوه هكذايا على لو بابي تاعنا ونجوزو هكذايا ورايح يتليسا لنا فاسيلمون. يتليسا ثاني كون نحولو كامل هذوك لي تري تاع لا سباتول اللي يخرجوا. فوالا غير هكذا خفيف ظريف يتمسح كامل. شوفوا الزياده كامله راهي تتنحى لي. نزيد الليسي معكم باش تفهموا لا تكنيك كيفاش. هكذا ونجبدو. فوالا ديك الزياده كامل راهي تتنحى. فوالا الوغ كيما راكم تشوفوا معايا هنايا بعد ما ليسيت لو بيسكوي رولي ديالي بريسك راحوا لي كامل هذوك لي غاتور تاع لا سباتول. هنا واش رايحه ندير؟ راني رايحه ندخلو الكونجيلاتور يريح من 2 سوايع حتى 2 سوايع ونص. سي تري امبورطون لو بيسكوي رولي ديالنا يجمد، ومام تانيك هاد لا كريم اللي درناها له من الفوق لازم تشد روحها بيان باش نقدر نكملو لا سويت تاع لا ديكوراسيون ديالو. هنايا راني رايحه نوجد معكم لا غاناش تاع الشوكولا. اول حاجه في كاسرونه ثقيله درت 200 غرام 200 غرام تاع لا كريم فريش، راني رايحه نسخنها بون ما نخليهاش حتى تغلي بيان سور، جوست تسخن. فوالا هنايا بعد ما سخنت لي لا كريم فريش ديالي، هنايا عندي تانيك 200 غرام تاع شوكولا اولي قسمتها بشكل صغير ونزيدها على هذيك لا كريم فريش. فوالا تحبوا ديروا ميم ميلونج بين شوكولا اولي ولا شوكولا نوار، لو شوا بيان سور يولي ليكم. نحركوا بيان هاد الشوكولا باش تذوب لنا مع السخانه تاع لا كريم فريش حتى نتحصلوا على اون غاناش. بيان سور الا ما دابت لكمش ولا بردت هذيك لا كريم فريش باسكو رانا في زمان البرد بيان سور، تقدروا ترجعوها فوق الفورنو وشنو ما تغفلوش عليها، حركوها بيان حتى تذوب لكم كامل هاد الشوكولا. فوالا هنايا توجور مازالني نحرك حتى دابت لي كامل هذيك الشوكولا. انا كما قلت لكم استعملت شوكولا اولي برك، وهنايا نضيف عليها قطعه صغيره تاع زبده.
فوالا باش تخلي لي لا غاناش ديالي خفيفه ومام تاني تجيني بغيونت، تجيني لامعه. نحركو فوالا بيان حتى تذوب هذيك الزبده مع السخانه تاع لا كريم فريش. فوالا هنايا بعد ما جاتو زوج سوايع على البسكوي غولي ديالي وجمد لي بيان مام هذيك لا كريم ديالو جمدت. هنايا راني رايحه نحيلو لي شوت معاكم. بسم الله. هيدا نحولو هاد الزوائد كيما نقولو كيكون جامد راه رايح يتقطع لكم فاسيلمون. هذيك لا كريم ومام تانيك لو بسكوي ما يتغنجقش كيما نقولو. فوالا نحيو هاد لي دو شوت. فوالا راني هنايا راني مستعمله المستع الخبز، المستع المنشار حيساعدني بوكو ميو. فوالا نزيدو نحيو هنايا هاد المورسو الثاني سي دي شوت برك باش نتحصلوا على شكل شباب يكون مستوي بيان. فوالا هنايا بعد ما بردت لي هذيك لا غاناش ديالي نقصت لها كامل هذيك السخانه. هنايا بسم الله ندوزو للكلاصاج، نكلاصيو لو بسكوي غولي تاعنا. فوالا على بها قلت لكم لازم تخلوه جامد، تخلوه مده مليحه في الكونجيلاتور باش تسهل لكم عمليه لو كلاصاج. هنايا بعد ما كلاصيت لو غولي ديالي راني رايحه نعاود نرجعو في الكونجيلاتور مده نص ساعه باش ما تحكم روحها بيان هاد لا غاناش، ونتلاقاو ان شاء الله كيف باش نشوفوه في الشكل النهائي. هاوليك هنايا لي بسكوي غولي ديالي بعد ما وجدت وكملت له لا ديكوراسيون ولا فينيسيون ديالو. بالنسبه للديكور سي او شوا، كل وحده ديكوري بلا فاصون تاعها وبلي موايا اللي عندها. انايا ديكوريتو بدي ماكارون خيرتهم في الفيغ باش نكاسي لا كولور تاع الشوكولا. زدت درت له هنايا شويه لا فاي دور كيما راكم تشوفوا معايا، ومام تاني درت له دي نوازيت قسمتهم اون دو وديكوريت بهم باش هكذا اللي نقدمه له يعرف باللي داخل فيه لي نوازيت. كيما شفتوا معايا بارطاجيت معكم كامل لي سيكري، كامل الاسرار اللي نعرفهم، وبارطاجيت معكم تاني كامل لي تكنيك. هكذا عطيت لكم كاع واش عندي باش تستفادوا يا لو كان بالقليل. نتمنى ان شاء الله تجربوه ينال اعجابكم وتشاركوني ميم لي روتور تاعكم ولا تطبيقاتكم. الوغ هذه هي لا ريسيت تاعنا تاع اليوم اللي كانت بسكوي غولي ولا سويس رول. نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. نقول لكم ما تنساوش خذوا كامل لي كونساي وخذوا ميم تانيك هذوك لي بتي ديتاي باش ان شاء الله تسيوه وتنجحوا فيه. الا عجبتكم ما تنساوش ان جيم ان كومونتير اي ان بيتي بارطاج، وإلا كانت لا بروميير فوا تزوري لاشين ديالي وعجباتك ديري ابوني هكذا باش يوصلك كل ما هو جديد. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفات جديده. مع السلامه.